Hello, Primary 2, how are you? I hope you're fine. Okay, let's continue our unit 2, and lesson 3. Lesson 3? No, it's lesson 4, okay? Unit 2, lesson 4. Okay, let's start primary, but before we start, I want to show you something here, okay? It's very important, okay? So, our lesson will speak about how often do you. هنتكلم النهاردة عن حاجة ازاي نسأل اللي قدامنا عن عدد المرات اللي بيمارس فيها فعل معين. يعني بنقول عليها frequency adverbs. frequency adverbs. frequency adverbs. عندي كلمة frequency أصلا اللي هي معناها تكرار أو مرات. اوكي، يبقى الافعال او الكلام اللي قدامي ده هستخدمه ان انا اجاوب ازاي، اجاوب على السؤال عدد المرات الحاجات اللي انا بعملها. يعني ايه؟ انا مش فاهم اكتر. يعني انا عايز اسالك انت بتلعب كوره كم مره في الاسبوع مثلا؟ هنقولها ازاي وازاي نجاوب عليها؟ اوكي طيب، let's read together. how often do you. ده السؤال اللي بستخدمه how often، وخلي بالنا ان كلمه often ممكن انطقها ايه often. okay, how often do you. how often do you. how often do you. how often do you ده كده الجزء الاول في السؤال، وبعد كده بحط باقي الحاجه اللي انا اسال عنها. طيب يلا نشوف example. how often do you play football. how often do you play football. يعني انت بتلعب فوتبول كام مره؟ طيب في الحالة دي أنا هيبقى عندي five answers، هيبقى عندي 5 أجوبة. لو أنا بعمل الحاجة دي كتير يا primary، دايما بعملها أو كل يوم ومينفعش أبقى إن أنا أسيبها، دايما بقول كلمة always. always. أوكي طيب الحاجة دي أنا بعملها بانتظام، بس ممكن مش طول الأسبوع. أنا ممكن بكون بعملها 4 أيام أو 3 أيام في الأسبوع، بس في ال4 أيام أو 3 أيام دول لازم بعملها على طول. اوكي في الحالة دي بقول usually. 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 اوكي the third option we have often. often. often ده الاختيار التالت عندي، وطبعا الدرجة بتاعته بتقل شوية عن usually. دي لو انا بعملها مثلا مرة واحدة او مرتين. بعد كده sometimes لا، مش بحدد لها وقت. احيانا ابقى فاضي فاقول خلاص ده الوقت الفري تايم بتاعي، الوقت الفاضي بتاعي، فانا عشان كده همارس فيه الحاجه اللي انا بحبها، فدي تبقى sometimes. اوكي طيب never الحاجه دي انا مش بعملها خالص. يعني بقول لك don't lie، فبتقول لي I never lie، يعني انا ما بكدبش ابدا. يبقى الحاجه اللي انا ما بعملهاش خالص بحط عندها ايه؟ never. طيب نرجع للسؤال بتاعنا تاني. how often do you play football. انا بسأله انت بتلعب كورة قد ايه؟ فبيقول لي I usually play football after school. usually play football after school. انا بلعب كورة دايما بعد المدرسة. قال usually ولا قال لي always؟ قال usually معناها كده هو بيلعب بعد المدرسة بس مش كل الايام. يعني مثلا ممكن يومين او 3. فمثلا ممكن يكون ايه each Saturday and Sunday I go to play football. يعني كل سبت وحد مثلا انا بروح العب كورة. خلاص يبقى مش طول الاسبوع، لا ده يومين او 3 بس مكررين دائما، انا لا يعني ما بسيبهمش ابدا. خلاص طيب تعالوا نشوف example كمان. I always go to school at 7 o'clock. انا دايما بروح المدرسة الساعة 7. الحاجة الأكيدة اللي أنا بعملها كل يوم إن أنا في المدرسة هكون من الساعة 7. خلاص يبقى دي لازم نقولها فيها always. أوكي طيب another example. We usually go to restaurant on Fridays. We usually go to restaurants on Fridays. يعني أنا عندي في الويك إند دايما بناخد يعني as a family بنروح الريستورانت. اوكي طيب usually يبقى الحاجة دي أنا بعملها في الويك إند بس دايما. شايفين؟ يعني مثلا لو الويك اند 2 days او 1 day or whatever. اوكي بس انا دايما بعمل الحاجه دي في الايام المعينه بتاعتها، يبقى we usually go to restaurant on Fridays في ايام الجمعه. خلاص طيب another example. how she often cooks pasta. she often cooks pasta. often قلنا ان هي الدرجه بتاعتها بتقل عن usually، فطالما هي بتعمل الحاجه دي بس مش بتعملها كتير، ممكن انا محدده لها يوم او مش محدده لها عادي، فممكن يوم او يومين بس
ممكن الحاجة دي انا مثلا انا محددة ان انا هعمل باستا في يوم ساترداي او ثيرزداي او وينزداي، بس جيت في اليوم ده وما عملتهاش، خلاص يبقى في الوقت ده ان احنا نستخدم ايه often او كلمة often. اوكي طيب I sometimes play tennis after school. قلت sometimes يبقى انا برضو قلت sometimes انا بيبقى عندي وقت free time بروح العب التنس، لما بيكونش عندي خلاص انا بعمل الحاجة المهمة عندي الاول، ولو فاض وقت خلاص ممكن اروح العب، يبقى في الحالة دي استخدم ايه sometimes. يبقى I sometimes play tennis after school. okay the last one here I never tell lies. I never tell lies. I never tell lies انا ما بكدبش ابدا. okay زي برضو example تاني I never go to sleep late. انا مش بنام متأخر خالص. I never wake up late. انا مش بصحى برضو متأخر. اوكي طيب لو انا بصيت على البيكتشر اللي قدامي دي هلاقي ان هو جايب لي الفايف adverbs دول بس بكام persons. يعني انا عندي always 100%, usually 80-100%, often 60-100%, sometimes 30-100%, and never it's 0%. اوكي يبقى عندي هنا بالادفيربس هنا كل واحدة قدامها ازاي how can I measure it. يعني sometimes وال always قلنا 100%، يعني دايما بعملها على طول الاسبوع شغالة معايا. خلاص طيب so let's move to our lesson and let's read and point. أنا عندي سؤال هنا بيوجهه عندنا لل 5 students or our 5 friends. How often do you walk to school? أنت بتمشي للمدرسة كل قد إيه؟ لو أنا بيتي قريب للمدرسة فأكيد همشي على طول، مش هستنى إن أنا أخد مواصلة صح، أو إن أنا أبقى معايا بايسكل أو كار أو باص، فلازم همشي على طول. فمثلا أنا عندي first our friend here I walk to school every day. شايفين هو قال ايه every day كل يوم انا بمشي المدرسة، قال I always walk to school. مش لازم يقول لي every day، طالما قال لي always انا فهمت من غير ما يقول لي every day ان هو دايما بيمشي المدرسة. I always walk to school. طيب our second friend I usually walk to school. I usually walk to school. يبقى on Wednesdays I take the bus. شايفين هو قال ايه usually، معنى كده ان هو بيركب بيروح المدرسة دايما بيمشي، بس بيجي يوم بيركب فيه الباص اللي هو في الوينزداي، يبقى كسر يوم او يومين معناه ان انا هنا هستخدم ايه usually. I often walk to school. I often walk to school. وطالما قال لي often قلت الدرجة بتاعتها بتقل عن usually، فممكن اليومين دول هو اللي بيمشي فيهم والباقي ايه بيركب مثلا اي وسيلة مواصلات. هنا عندي زميلتي بتقول I sometimes walk to school. sometimes انا في العادي دايما بيبقى في باص او بايسكل او كار، بس احيانا بضطر ان انا ايه امشي لحد المدرسة، لان لما الترانسبورتيشن بتاعتي مش بتبقى متوفرة. تمام يبقى I sometimes walk to school. I never walk to school. اخر حد معانا بيقول I never. انا عمري ما بمشي المدرسة ابدا، ليه؟ انا بيتي بعيد، فلو ما فيش ترانسبورتيشن مش هروح المدرسة. اوكي يبقى I never walk to school. I never walk to school. ما اقدرش ابدا امشي لحد المدرسة لان ممكن بيتي بعيد جدا فمستحيل. اوكي طيب let's move here. exercise number 2 write about you. انت هنا هتجاوب عن نفسك انت. اوكي فعندي 5 words اللي هم الادفيربس بتاعتي. number 1 كاتب ايه I always do my homework. I always do my homework. طيب number 2 I space walk to school. انا عندي هنا 2 friends هنا والاتنين ماشيين على رجلهم، لو كانوا راكبين باص او كار او بايسكل كنت قلت مثلا ايه never او usually، بس انا شايفاهم ماشيين على رجلهم فبقول ايه I always walk to school. فتبقى الإجابة هنا ايه usually sorry so I usually walk to school. طيب number 3 البريكفاست احنا عارفين ان هو very important. okay very important فأكيد I always ate breakfast. I always ate breakfast. أنا دايما آكل فطار الصبح. okay number 4 I often go to the park. أنا بروح البارك بس من وقت للتاني، أنا مش بحدد له ميعاد. I often go to the park. number 5 I sometimes swim in the sea.
sometimes أنا أحيانا swim in the sea. يعني لما بنروح السي ممكن I can play on the beach or I can swim. Okay, the last one here, I never play on the swings. طب ليه نيفر؟ طب ما انا برضو ممكن العب على السوينج ده، بيعتمد عليك انت. لو انت بتلعب على السوينج خلاص، بس ممكن الناس تقول لا احنا خلاص دلوقتي كبرنا ما ينفعش ان احنا نلعب على الايه سوينجز. فهنا بنقول I never play on the swings. I never play on the swings. اوكي primary. طبعا كل الاجابات دي ممكن انت تجاوب بيها حاجة تانية عن نفسك. خلاص ف you can solve it as you like. Okay primary. Okay. This worksheet is for you. عامل لكم worksheet تجاوبوه and I will wait for your answers. Okay. It's about also adverbs of frequency. I will read it and answer first one for you. Number A, write the sentences in the right order. هنا عندك الكلمات متلخبطة والمفروض ان انت هترتبها في its right order. Number 1, always at 7 a.m. I wake up. الأول بنحط الايه subject اللي هو الفاعل، يبقى I. بعد كده الادverb I always wake up يبقى السبجكت والادverb. بعد كده الverb I always wake up at 7 a.m. Okay. Number 2, for breakfast I eat bread usually. يبقى نحط فعلا أول حاجة I اللي هي subject. Yes, excellent. بعد كده الادverb I usually eat الverb. excellent. I usually eat bread for breakfast. excellent. Okay, and I will leave you with the rest of the worksheet. And number the letter B now match. الماتش ده هنحل الأول فوق وبعد كده نرجع نعمل ماتش مع البيكتشرز اللي تحت. Okay, so this was our lesson today. Thank you for listening. See you next time إن شاء الله. Goodbye.